السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وعواشر مبروكه بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. واخا جات معطلة شوية، المهم شحال هادي وانا صورت هذا الفيديو هذا، ولكن يلا كتب باش نلوحو. المهم عيد مبارك بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو يا ربي ان شاء الله. المهم هذا الفيديو هذا كنت صورته قبل العيد، حيت كنت جيت دوزت انا العيد هنايا في البلاد فصورته، ولكن كيف قلت لكم يلا كتب باش نلوحو. المهم هنايا جيت للبلاد انا الوالدة والوالد، المهم الخوت دوزنا العيد هنايا. هنا كيف كتشوفوا الخرفانه هما راه باقي مساكن كي كنت صورتهم، حيت كيف قلت لكم هذا الفيديو هذا راه قبل العيد. صافي جينا هنايا كيف عرفتوا المدينة راه صراحة صعيب الحال دابا مع هذا الكوفيد هذا، ما كاينش الانسان كيفاش يجي يخرج والصاد والحرارة، داكشي علاش قلنا نجيو نعيدو هكا في البلاد. صراحة انا الجو زوين صراحة، الانسان تيخرج، يعني كاينه العائلة هنايا والجو زوين، داكشي علاش قلنا نعيدو هنايا. المهم هنا تنصور لكم هنايا واحد الجريدة هادي دايرة خويا هنايا في الدار. كي شفتو هنا راه باقي خويا ما كملش هنايا البنيت ديال الدار ديالو، يلاه بداها صافي ما باقيش كملها. المهم مع ذلك حنا نجيباني وحنا جالسين فيها. هنا واحد الجريدة زوينة، ولكن للاسف ما كتسقاش بزاف، راه كيف كتشوفوا راه بدات كتيبس. هنا فيها الفلفله كيف شفتوا، فيها شوية ديال غرس هنا ملوخية وغرس واحد الكريمة، ها هي صراحة زوينة جات هكا حدا الدار، ولكن خصها الماء كيف شفتوا راه بدات كتيبس. انا قلت ندير لكم واحد الجولة خفيفة هكا في الدار وفي هاد الجريدة هادي. صراحة قلت لكم هنايا الجو زوين بزاف، احسن من المدينة ب1000 درجه والله العظيم. الهدوء، وهنايا مغربي بعدا ما كايناش الحرارة بزاف، والطبيعة صراحة الجو رائع. هنايا داير خويا هاد كيف شفتوا هاد اش يقولوا ليه مشى ليا سميتو هذا فاش كيغرس الجريدة هادي، مرة كيدير en marche هكا الموتور في البير وكيطلع الماء كيسقي. وكيف قلت لكم الدار كيف كتشوفوا راه باقي ما كملهاش، يلاه بدا صراحة ما صافي تخلاو ليه فلوس ما باقيش كمل، قلنا ماشي مشكل حتى عاد يجمع شوية الله يجيب شي رزيق ان شاء الله. صافي كيف كتشوفوا هنا الدار ديال خويا الصغير، وكاينه حداه الدار ديال خويا الكبير. كنت صورتها لكم واحد المرة فاش كنت جيت هنا لبرا. شوفوا البنات انا واحد المشيش فين مخبي عجبني، جالس هكا بوحدو مسكين، انا جالس بوحدو. وهنايا عاود جالس خوه حتى هو عرفت مالهم مخاصمين. صافي هادي هي الدار ديال خويا الكبير كيف قلت لكم. هنايا كنفرشو هنايا في قاع الدار، صراحة تيكون مغربي والجو زوين. صافي هنا كنباتو الصراحة كيكون كيف قلت لكم الجو زوين والغربي، يعني ماشي بحال المدينة سخونة. صافي هنا البنات الصباح ديال العيد، انا ما صورتش لكم يعني ديك فاش ذبحوا وسلخوا وداكشي، الصراحة ما لقيتش كيفاش ندير هاد اللقطات، خديتهم هكا. المهم هنايا فاش درنا داك الزنان وداكشي درنا هنايا في الطبيعة، صراحة الجو زوين هنايا والله العظيم. العيد يعني صراحة العيد في برا حسن بالمدينة والله. ما انا كنت ديما كنعيد في المدينة، ولكن هذا العام هذا الصراحة الجو مختلف وزوين بزاف. كيف شفتوا كنشويو هنايا كيف في الهواء الطلق، ما تخافي لا من دخاخن لا من الصاد لا من حتى شي حاجة صراحة. هنا اختي عطاتكم هذا القتيب هذا، قالت لكم ذوقوا الزنان ديالنا جا معطل، قالت لي هذا للمشاهدين. صافي هنايا منين كلينا عاود شدينا هنا الراس كنشوطوه كيف كتشوفوا. هنا درنا غير هاد الياجورات هادو، ودرنا شوية العويدات هكا وشعلنا العافية وبقينا كنشوطو في الراس. صراحة حنا الشغل هو صعيب شوية، يعني حيتاش ما كاينش الدار ما مجهزاش وشحال من حاجة خاصة، ولكن حلو واخا يعني واخا صعيب سبحان الله العظيم حلو، الجو زوين، يعني ما كتحسي لا بتعب لا حتى شي حاجة، يعني. الجو رائع. هنا صافي من بعد ما جمعنا الروينه ديالنا وصافي كلينا وغسلنا معنا جمعنا داكشي، قلنا نخرجوا نتمشاو شوية، نسرحوا رجلينا، نشوفوا شوية الطبيعة. واخا صراحة ما كايناش الطبيعة بزاف دابا، خصوص الحرارة يعني كاع الطبيعة يبسات، ما بقاش ديك الخضوره، ولكن ماشي مشكل، باقي المهم باقي الشجيره تاع هكا، باقي هنا الشجر تاع الزيتون كيف كتشوفوا. انا معروف عندنا هنايا كاين الزيتون. صافي المهم قلنا نتمشاو شوية ومنها نوريكم هكا البليده عندنا كي دايرة. صافي المهم نخليكم مع هاد الصور هادو، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش تشجعوني ب like، واللي مازال ما اشترك كنتمنى يشترك ويضغط على الزر الاحمر s'abonner ويفعل الجرس باش يتوصل ديما.